السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عثمان من موقع vfxauto.com. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا الدرس كيفية التعامل مع لا بروفوندور دو شون. مثلا الا درتي شي فيديو ديالك في الجرين سكرين، ضروري ما دير الا بغيتي دير بحال شي كاميرا بروفيسيونيل اللي فيلمات لا بيرسوناج ديالك، يعني خصك ضروري دير واحد شويه البولور دغيغ في لاغيغ بلون. ولكن فاش كديرو ومثلا كدير في الفلو اكسيليري ولا كديرو في لي روتوش في الفوتوشوب ما كيتحركش، وبالتالي كيعطي واحد لامبرسيون بحال راه هذاك لاغيغ بلون مثلا لاغيغ بلون مركب باينه مفروشه. مثلا ابخي نيتواياج، على الاقل اليوم ما غاديش نهضروا على نيتواياج ديال الجرين سكرين، غادي نديروا واحد ليكزامبل اللي ديجا موجود هو هذا، وغادي نشوفوا كيفيه التعامل مع الاوتوفوكس حاليا. ابخي درس واحد اخر نديروا فيه الجرين سكرين ابار. اليوم ان شاء الله غادي نبداو في هذا. دونك غادي ناخذ واحد لاغيغ بلون، هذا هو اللي غادي نخدموا عليه. غنشوفوا شحال فيه في لا كومبوزيسيون. 3000 لا كبير بزاف، دونك غادي نمشيو نكريو واحد لا كومبوزيسيون. سي بون 1080 720. اوكي نخدموا على هذا، نجيبوا ليه لاغيغ بلون اللي بغينا نخدموا عليه اس. فوالا غادي ناخدو غير هنا الديكور زوين. اوكي ان شاء الله وناخدو البيرسوناج ديالنا. البيرسوناج هي هاد اللي بنيتها، لا مرا ولا ما عرفتش. المهم كما تلاحظوا هنا انا بغيتها في هاد الجهه الاخرى. علاش؟ غادي تعرفوا علاش. حيت الا حيت لاغيغ بلون الجرين سكرين اللي هو بام افي ماسكاج كيلايت، غادي ناخدو هاد الايقونه نحيدو الجرين سكرين. هاد الشيء هذا درس واحد اخر نهضروا عليه الجرين سكرين. اوكي دابا غادي نديرو نيتواياج. دو فاصون راه كما كتلاحظوا باقي النيتواياج. الماسك ديالنا نقي مزيان، ماسك مات نديرو غير هكذا. دو هذا كما قلت غنهضر عليه ابخي، نديرو ريزلتا فينال. الوغ بغيت انا نقلبو هنايا. الا قلبتو من هنا يقدر ما نشدش لي ميم ميزور، يقدر يتعوج يرققها شي شويه ويغلظها. انا ما بغيتش تحرك زعما لا فورم ديالها. دونك اوبس غادي نرجع لقدام ريزلتا فينال. غادي نمشي نرجعها 3 دي. كاين واحد لا فونكسيون واحده اخرى سور دون لي بارامتر بريديفيني ميغوار اللي تقدر تقلب بها ديريكتومون. مي غنمشيو لا روتاسيون نديرو هنا 180 سي بون. المهم قردات ليا لا بيرسون ديالي كما هو ايشيل نصغر به. فوالا هكذا لا بيرسون ديالي هو هذا. نديرو ان باش نحدو البلاصه اللي بقيناها. ابخي ندير نسيليكسيوني هنا راكوردي لا كومبوزيسيون على زون دو ترافاي. هذا باش نحدو غير ليسباس اللي بغينا نخدمو عليه. اوكي كما كتلاحظوا هنايا هي كبيره شي شويه على ليشيل، طون هكا غتقد. اوكي ماتنون غنمشيو نخدمو حنا. الهدف ديالنا في هذا الدرس هو لاغيغ بلون. مثلا انت درتي واحد الفيديو فيلميتي لا بيرسون ديالك في الجرين سكرين ولا شيتو بخضر دغيغ وبغيتي تحطو في شي بلاصه، ولكن باش تحطو في شي بلاصه وكاين عندك بغيتي دير داك ليفي ديال البلور، يعني باش تكون بحال شي كاميرا بروفيسيونيل باش فيلميتي، وبغيتي تزيد واحد شويه ديال الفلو باش تكون البيرسوناج ديالك نيت. هنايا غادي نمشيو نديرو فلو اكسيليري. هاد الفلو اكسيليري غنحطوه هنايا و كنمشيو كنديروه على 31 تقريبا 31. هذا هو الفلو بليز او موان. عاد زيد يعني كاميرا بروفيسيونيل، ولكن حطينا هنايا وخلينا البيرسوناج ديالنا هكا كيتحرك. شتي كاين شي شويه ديال الشك، كتقول هذا لاغيغ بلون بحال مركب ماشي هو هذا. كنشوف والله اعلم كتكون يقدر خاص ديبون على لي كونديسيون فاش فيلميتو. حيت هذا
سا ماسك كلين ما فيهش زعما العيوب. مثلا غادي نمشيو نوريكم الطريقه اللي كنديرها انايا. كنمشيو للفلو اكسيليري، كنمشيو للانتونسيتي وكنكليكيو على الت انتونسيتي، وكنمشي للويغل، كندير اون فونكسيون الويغل يعني باش نعطيه داك 1.10. هادي غير باش نعطيه ديك الديناميكيه باش يتحرك شويه في الفلو لا كونتيتي بحال الاوتو فوكس، حيت الكاميرا الا درتيها مود اوتوماتيك الفوكس كيتحرك اون فونكسيون دو ليسباس. الا كتحركوش il détecte لو موفمون ديغيير، هو يقدر يبقى يتحرك. الوغ نديروها اونطري. سمحوا لي راه الشرح غير مربشو، الدرس ما موجدو ما توزع داخل هادشي صحه، قبلوا علينا. المهم غادي تلاحظوا دابا لاغيغ بلون، شتي لاغيغ بلون كينقص وكيتزاد شي شويه في لا بروفوندور دو شون، وكيدخل شي شويه الموفمون. غير دابا تيكون واحد المشكل هو الكولور غراديان. هاد كتلاحظوا بانه ما مساجمينش بالجوج. غادي نمشيو نقصوا شي شويه لا لوميير لهادي حيت كثيره شويه. نمشيو افي كوريكسيون كولوميتريك، وكنمشيو للاكسبوزيسيون. هكاك ليكسبوزيسيون نقصوا فيها تقريبا بحال هكا هكذا، وكنمشيو كنزيدو واحد واحد سوليد، واحد لا سوليد غنعطيو واحد لا لوميير بليز او مون قريبه لهادي. تكون اون فيت خصنا نعطيوه واحد اللون يكون بنفس لا طومبيراتور اللي كاينه. يعني مثلا الا كاينه الشمس نمشيو بين الصفر ابيض، كانت الحراره ولا المهم خصها تعطيها واحد لا طومبيراتور. ولا عطيناهم بجوجهم هاد لا طومبيراتور مثلا هادي تقريبا، وغنديرو نمشيو انكريستاسيون نعطيهم هاد لا طومبيراتور شي شويه هكا. نمشيو لوباسيتي، نكتبو نوركو على تي ونقصو لوباسيتي غير باش بحال ندمجو لي دو ماسك ديال عندنا لا غير بلون مع الماسك ديالنا ندمجوهم. اوكي هكا لا تقريبا. المهم هادي غادي نمشيو نزيدو واحد كالك ديفي، وغادي نمشيو افي كوريكسيون كورب. غادي نحاولو نقصو غير اوكي غادي نقص بها الباقي. المهم الدرس ديالنا انتهى ان شاء الله. سمحوا لينا الا طولنا عليكم، راه ما موجدين الدرس لا توزع، راه غير داخلين هادشي صحه ان شاء الله. بغيت نبارطاجي معكم الفكره ديالي، والله عجباتو هذاك اللي ما عجباتو الله يعاونك اسيدي. ان شاء الله انتظروا الدروس ديالي، اللي بغاتي مرحبا به بدا.